السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه بالصحة والسلامة. نتمنى تكونوا دوزتوا العيد بالصحة والسلامة يا ربي. ومن هنا بغيت نقول لكم الناس اللي كيتابعوني، بغيت نقول لهم شكرا بزاف، وشكرا بزاف لاخواتاتي اللي كيتابعوني من مصر. كنقول لكم الله يحفظكم والله يجزيكم بخير. و هاد الفيديو الصراحة صورته قبل من العيد الكبير، صورته بشي سيمانه ولا اكثر، على اساس انني غادي المهم نمونطيه وهذا ونلوحو باش نشارك معكم الاثمنه ديال هاد الالات ديال كل حاجة. ايوا الصراحة ما كانش ما مكتبش باش ننزلو معكم هذيك الساعة. المهم ديتكم هنايا ال Electro Planet اللي في مرجان باش تشوفوا معايا. الصراحة زوينة هاد البلاصة، فيها كل شيء، اي حاجة بغيتوها كاينه هنايا، وحتى الاثمنه. وهذيك الساعة في العيد كانوا داروا التخفيضات شوية ديال، المهم واخا الاثمنه شوية طالعين، ولكن كاينين الحوايج اللي نقصوا فيهم الاثمنه. وكاينين هاد الروبوات الصراحة رائعين زوينين بزاف. المهم كل ماركة مختلفة على الاخرى. وهنايا مشيت على اساس باش الصراحة مشيت باش غير نجيب دوره ما كنتش معوله باش ناخذ هذا. اصلا كان خصني واحد الطحانه اللي كانت عندي كانت خسرت ليا، المهم ما كنتش زعما ما كنتش عواله باش ناخذها. المهم اللي دخلت لهنايا بديت هكا كندور. ايوا المهم حتى بانت ليا واحد هذا واحد الطحانه الصراحة عجبتني، وليت خديتها. هنايا هادو الشوايات زعما ديال الشوايات ديال الضو، المهم كل حاجة وثمنها. وهذه ديال البانيني الصراحة زوينة، المهم كل حاجة وثمنها. هنا راه كانوا داروا فيهم هذا التخفيض، نقصوا فيهم شي شوية. بحال هذه كانت عندي وخسرت ليا الصراحة. وهنا غادي نديكم للبلاصه، شفتوا من الفوق كي تيبان رائع الصراحة. اي حاجة خصاتكم غادي تلقاوها هنايا. هنا طلعت الفوق داروا تما ثلاجات في الشكال والنواع الصراحة زوينين كبارين. والاثمنه الصراحة اثمنه اللي شوية طالعين، ولكن ماشي مشكل، راه دايرين بحال هكا. اللي بغى ياخذ بحال دابا هكا ثلاجه زعما هكا دايرين، مثلا الا بغيت تاخذها كريدي ولا هذا، دايرين شحال تخلص زعما شحال يقطعوا لك كل شهر. شوفوا معايا هذه شحال زوينة كبيرة وعجباتني تبارك الله، فيها الفوق والتحت الصراحة زوينين بزاف كبار. المهم الانسان كل واحد ياخذ على القياس اللي بغا وعلى حساب الاستطاعة ديالو. المهم غير هنا ديتكم باش تشوفوا معايا هاد الثلاجات اللي عجبوني الصراحة. وهنا رانا عاوتاني كنصور لكم من الفوق باش تشوفوا هنا. وهاد الجهة الاخرى دايرين فيها هكا كتلفازات، المهم كلشي. نزلت عاوتاني هنا لتحت، عاود داروا فيه كاينه هكا هكا الفرنوات و دوك الفريكوات الصغار، ماكينة الصابون. صراحة هاد البلاصة الصراحة زعما رائعة اللي بيتقدى. المهم هنا راه كنحاول نصور، ما بغيتش باش هكا ما يبانوش الناس. المهم كنحاول نصور غير الجناب هكا ديال كل حاجة. ونعاود تاني جيت لهاد البلاصة اللي فيها المقالي زوينين. كاين هاد الماركة الصراحة زوينة، دايرة 119. المهم على حساب الحجم ديال كل مقلة، بحال دابا هادي فيها 30 سنتيمتر 139. كتاخذوا الحجم اللي بغيتو القياس اللي بغيتو. وراه فيها بحال دابا هادي فيها الكبيرة والصغيرة ديالها، هادو حتى هما زوينين بحال هكا القلي، ولا كانت شي حاجة بحال هكا كثيرة كيجيو زوينين. ايوا وهنا رجعت باش ناخذ الطحانه اللي خصتني، كنت بغيت ناخذ هادي. الصراحة كنت بغيت ناخذ هذه، عجبتني. المهم ملي جا هذاك السيد اللي هذا قال لك من الاحسن تاخدي زعما تاخدي هذه حيت صنع فرنسي، قال لي عملية وزوينه وهذا. صافي وليت خديت هذيك، صافي ما بقيتش خديت هذه. هذه كانت ب 379 هذه التحتانيه، وهذه خديتها ب 500 درهم، خديتها ب صافي. هنايا المهم بديت كنشوف هاد الماركات، الصراحة ما عرفتهمش، المهم غير عجبوني وكبار. المهم كل حاجة وثمنها، كاينين حتى 1000 درهم. المهم الانسان كياخذ على حسب الاستطاعة ديالو. كاينه هذيك الكبيرة حتى هي زوينة عجبتني. المهم هنايا ملي خديتها جا السيد اللي مكلف قال لك باش يجربها لينا هنايا باش خدامه واش كلشي هو هذاك. ايوا صافي وليت خديتها. الصراحة زوينة زوينة بزاف هاد الطحانه زوينة بزاف. صافي هذه هي الآلة ديالي، وهذه هي الالكتروبلانيت، صورت لكم الباب ديالها.